صباح الخير عليكم، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم في وصفه جديده. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم بات فويتي بطريقتي، طريقه مبسطه. هادو هما المقادير اللي عندي 250 غرام ديال الفارين فورس، عندي 75 مليلتر ديال الماء، عندي زبدات ديال الطراق كنستعمل ايديال، عندي 50 غرام ديال الزبده حيوانيه، عندي قبصه ديال الملحه. بسم الله، غنبداو على بركه الله. ها هو الدقيق، نبداو نهزو الدقيق، 250 غرام ديال الدقيق، نديرو الزبده، نديرو الملحه، نسبسوه شويه، نخلطو العناصر الزبده والملحه مع الدقيق. السر ديال هاد العجينه، هاد لاباط فويتي، هي الزبده اللي كدار لك 50 غرام اللي كنزيدو في الدقيق. كتكون مورقه مزيان، كتطلع بعد خات ما كطلعش لاباط فويتي، كطلعش واخا ديري ليها اللي درتي ليها. تبغي هي الخاطر وكتبغي تقديها بشويه، زربيش عليها. اللي بغات تقدها تقدها في الصباح، رمضان داخل، وجد ليها للعشيه، تقدي بها لي شوصون، تقدي بها لي فولوفو معمرين، عطا الله مين تقد بها. نجمعها شويه بشويه بهذا الشكل. صافي غنحطوها ترتاح، تنوجدو الزبده ديال الطواق، غنديروها في الثلاجه ترتاح. غادي نهزو الزبده، نقطعوها على هذا الشكل. الطريقه باش كنخدمها انا، نقطعوها على هذا الشكل هكا. بهذا الشكل الاحسن نحلوها في ميكات بلاستيك باش تجينا تعاوننا في الخدمه. الشكل نطلقوها باللاكتي مع هذا الشكل، غنبقى نطلقوها ونجمعوها بحال كنديروا لاباط فويتي في الدقيق بالعجينه. العجينه ساهله في الخدمه الا كنخدموا لاباط فويتي، ملي كتساعدنا على نديرو لها هذا الشكل. نشوفوها بهذا الشكل. ثاني على هذا الشكل. نجمعوها
بحال كنخدموا لاباط فويتي. اش درنا البلاستيكه حيت كتعاوننا، كنديروا ليها لا دقيق لا والو. هكا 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 نديروها وهي مختومه. خدينا الزبده باش ما تكرفصناش في هي موجوده. ما جمعناها ندلكوها واحد شويه على هذا الشكل باش الزبده تطلق كاع في العجينه دقيق. باقي غنديروا فيها الزبده اخرى من الداخل باش نمرقوها. العجينه ديالنا وجدات. العجينه ديالنا جبناها خرجناها من الثلاجه. غنبداو نخدموها. غنديروا لها واحد الفتيحه على هذا الشكل. غنحلوها مزيان باش نحطو وسطها هاد الزبده هكا غير بشويه. نجمعوها بهذا الشكل. فيها شويه ديال الخدمه ولكن زوينه كتنفع. ها هي لاباط ديالنا دابا. كل ثوره كنديروها 15 دقيقه في الثلاجه. حتى ترتاح ونعاودو نفس ونبقى نحسبو. نديرو لها 6 ديال الثور. نحلوها من الجهه اخرى غير بشويه مزربوش عليها. شي جات 250 غرام باش ما تغلبكمش اللي مازال ما عمر دارها بالنسبه للمبتدئات. صافي غندخلوها للثلاجه 15 دقيقه.
اليوم جات لي لاباط فويتي ديالي، قلت علاش لا ما نكاد بها شي حاجه. فكرت نقاد لي شوصون. هادو هما المقادير ديال لي شوصون: بصله مقطعه صغيره مشلضه، نصف فلفله حمراء ونصف فلفله خضراء مشلضين صغار مقطعين صغار، نص كاس زيت العود، 3 الروس ديال الثومه، 100 غرام ديال الدجاج، 2 معالق ديال القزبور، شويه الشعريه الصينيه، العطريه. نضيف العطريه الكمون، سكنشبير، تحميره، الملحه، قزبور يابس والبزار. غادي غنديرو زيت العود. نبداو بزيت العود، غنديرو البصله، نخليو البصله تشحر مزيان. غنزيدو الدجاج، الدجاج بهذا الشكل. نديرو الثومه هي الاولى نسيوها مع البصله الدجاج هو اللي الدجاج ديالنا تشحر مزيان. انا كيعجبني نشحر الدجاج مع البصله مزيان، عاد ندير المكونات الاخرى باش تكون عندنا الكشوه بنينه مشحره، تكون خلقه لنا. غنزيد الفلفله، بعد ما شحرتنا الفلفله والدجاج والبصله غنزيدو الشعريه الصينيه، غنزيدو العطريه كامله، نحركوهم واحد دقيقه. نحيدو لافاخس ديالنا وجد، الحشو ديالنا وجد على هاد الطريقه. ها هو تيبان لكم ناشف شارب الماء ديالو كامل. بعد ما تخلطوا كاع العناصر وتشحر كما الكامله ديالنا المقله ديالنا، ها هي وجدات على هذا الشكل. غنزيدوا ليها الربيع ونطفيو عليها. بعد ما وجدت لينا الحشو ديالنا، بعد ما وجدنا الحشو ديالنا غنخليوه يبرد ونتلاقاو في مرحله اخرى. بعد ما قطعنا العجينه على جوج، الزوز النصف الاول نطلقوه على هذا الشكل. نطلقوه غير شويه، ما نطلقوش بزاف باش ما نخسروش الفيوطاج ديالنا. على هذا الشكل نقطع بهذا الكاس باش غنقطع الشكل.
باغا نعمر لي شوصون ديالي الشكل شويه ونديرهم ونجمعهم. صدتهم فرشيط باش ما يتحلوش لينا على هذا الشكل. نعاود واحده اخرى. هذا الشكل نعاود واحده اخرى معكم. ساهلين يكونوا بنان، صدقوني تيجيو بنان. نتبعوا هاد العمليه حتى نكملوا كلشي لي شوصون ديالنا بهذا الشكل. غندهنوهم بصفار البيض، غنزوقوهم بشويه ديال الخشخاش ولا الحبه السوداء اللي موجوده عندكم في الدار، ديروها. هذا الشكل غنتقطوهم شويه بلي كوردون، واحد جوج دقيبات من الفوق، ونديرهم في الران يطيبوا. الران يكون الا كان ديال الضو 150 درجه ولا 200 درجه، الا كان ديال الغاز يكون ديجا سخون. لاباط فويتي كتبغي درجه الحراره مرتفعه. بعد ما وجدت لي الشوصون ديالنا غنقاد الصفر ديال البيض ندير لهم من الفوق بهذا الشكل، نديرهم مزيان بالبيض. اما ديروا ليهم نسيت الفرماج ما قلتو معكم بهاد في المقادير، فرماج هكا وشويه ديال الخشخاش على هذا الشكل. نديرو الصفر ديال البيض، فرماج، نديرو الفرماج عاد نكملو الاخرين باش ما ينشفش لينا الصفر ديال البيض. نكملو الاخرين، نكملو العمليه. على هذا الشكل فرماج الشكل، شويه الخشخاش ولا الحبه السوداء، اختيار كاين لكم نتوما. الصفر الاخر ديال البيض الاخرين كنتمنى تجربوهم، حيت بساط ما فيهمش شي لاباط شويه اللي واعره، ولكن الانسان يديرها ويعاودها ويديرها ويعاودها حتى يتعلم ليها. هادو هما لي شوصون ديالنا، هما هادو
كنتمنى يعجبوكم. دابا غنديروهم في الفران سخنتو انا، عندي فران ديال الضوء درتهم على 200 درجه. واحد 20 دقيقه غادي نرجعوا تشوفوا لي شوسون ديالنا حيت يطيبوا. ما طابوا لنا لي شوسون ديالنا كنقدموهم على هذا الشكل. انتما كتشوفوا لاباط كي دايره مقرمشه مرقه. كنتمنى تجربوهم وتردوا عليا. هانتوما كتشوفوا الحشو ديالنا تيبان، لاباط مرقه، يعني راه نجحت لينا لاباط الفويتي ديالنا. كنتمنى تجربوها وبالصحه والراحه.